هلا يا جماعة، أنا في الشارع وفي مقلة كده أصور عليها والله الراجل ما يعرفني وهي هناك اهي. نشوف ردة فعله ب2 جنيه. استنوا. نستنى الراجل اللي عنده يمشي بس عشان أصدمه ب2 جنيه. السلام عليكم. عايز ب2 جنيه لب يا 2 جنيه لب. بس يا اخي عايز لب خشب. ها؟ لب خشب 2 جنيه؟ انت بتهزر صح؟ معلش يا عم، ها؟ معلش والله. بص هي نفس يعني مش اكتر. خلاص يا عم خد لك شو. كله ده مش يا عم خلصانه.